السلام عليكم. نكملو ان شاء الله السلسله ديال لي زيكزارسيس ديالنا. وصلنا ليكزارسيس 10 شابيتر ديال لي زيفيت كوميرس. ليكزارسيس دو 10 كيقول au premier 6 2000 la situation des effets détenus par l'entreprise قبلي est la suivante. عندنا هاد لي زيليمون هادو. قالك au cours du mois de juin 2000 l'entreprise قبلي a réalisé les opérations suivantes. هما هادو. قالك enregistrer au journal de l'entreprise قبلي les opérations ci-dessous. أول حاجة غادي نبداو نديروها هي هاد لي دوني غادي نشدوهم ونحطوهم قدامنا. نديرو نيميرو دي في و لو كليون اللي عاطيهم لينا و ليشيونس و لا فالور. أول إفي عندنا 25 كليون أحمد، المونطون 7500، l'échéance le 25/6/2000. عندنا الثاني النمرة 26 كليون باسير، مونطون 2800. هي هادي، هاهي منين كنجيب المونطون. l'échéance le 28/6/2000، le 28/6/2000. من بعد عندنا ليفي نيميرو 27 كليون حسن، 27 حسن، المونطون 21000، l'échéance le 31/7/2000. عندنا ليفي نيميرو 31 سامي، كليون سامي، ها هو المونطون 8000، l'échéance le 15/6. ندوزو لي زيفي على لونكيسمون لي تبريزونطاو لونكيسمون. عندنا هنايا 30 كليون كامل، المونطون 15000، ها هو l'échéance le 31/5. les effets escomptés عندنا 29 فتاح، المونطون ديالو 34500، l'échéance le 26/2000. les effets en circulation اللي عطيناهم حنا لي فورنيسور ديالنا. كاين نيميرو 12 فورنيسور سعيد، مونطون ديالو 50000، ها هي l'échéance ديالو le 10/6/2000، le 10/6/2000. عندنا ليفي الثاني نيميرو 13 عطينا الفورنيسور نبيل، مونطون ديالو 75200، ها هي و l'échéance le 28/6/2000، le 28/6/2000. هنا هاد الكولون ديال ليشيونس، وهنا فوقاش حطيناه باش يتونكيسا، وهذا لو نومبر جور. دابا هاد الفوي هادي راهي درنا ليها الريكاب هنايا، هي هادي. ندوزو للصفحة الثانية ديال ليكزارسيس 10. Au cours du mois de juin 2000 l'entreprise قبلي a réalisé les opérations suivantes. في لو 4/6 أول أوبيراسيون عندنا في لو 4/6 reçu avis de crédit relatif à l'encaissement de l'effet numéro 30.
لفي نيميرو 30 انكيسيناه. لفي نيميرو 30 شحال فيه لا فالور ديالو؟ نيميرو 30 هو هذا، فيه 15000. حنا كنا صيفطناه ديجا لونكيسمون، جانا افي دو كريدي. افي دو كريدي هي دازو الفلوس للكونط ديالنا، يعني كاينه لا بنك كوميسيون روتوني بار لا بنك 77,5 تي في 7%. يعني غادي نديرو هنايا بنك، عندنا لي سيرفيس بانكير 6147 تي في 3455 2 مع افي على لونكيسمون اللي صيفطنا النهار الاول 51 13 2. عندنا هنا بنك سيرفيس بانكير état TVA récupérable surcharge، وعندنا effet à l'encaissement. هاد ليفي à l'encaissement شحال فيه؟ قلنا 15000. هاهي هنا غادي نحطو 15000. شحال خداو ديال الكوميسيون؟ خداو 77.5. هاهي التيفي ديالها 7% كتساوي 77.5 مضروبة 0.07. 0.07 هي 7%. إذا التيفيا هي 5.43. إذا في لابونك مغدوش ليا هاد 15000 كلها، غدوز 15000 ناقص 77.5 ناقص 5.43. هذا هو النات اللي غيدوز في لابونك. هادي لوبيراسيون الأولى. لوبيراسيون الثانية لو 7-6 endossé l'effet numéro 26 au profit du fournisseur والي. هاد الفورنيسور والي في بلاصة ما نخلصوه بالفلوس ديالنا عطيناه هاد ليفي نيميرو 26 باش هو اللي يتخلص فيه. نيميرو 26 شحال فيه؟ ها هو نيميرو 26 شحال فيه؟ 12800. يعني فورنيسور 4411 خلصناه بإفي كليون أ روسيفوار. هنا فورنيسور، هنا كليون إفي أ روسيفوار. شحال لا فالور ديالو؟ 12800. هادشي وقع في لو سيت 6، يعني هنايا لا دات لو 6 جوان. لوبيراسيون الجاية remise à l'escompte l'effet numéro échéance l'effet numéro 27 l'échéance ديالو حتى لو 31/7. حنا حطيناه في لو 8/6. فين هو نيميرو 27؟ ها هو نيميرو 27 فوقاش حنا حطيناه في لو 8/6. لو 8/6 لو 8/6 2000 باش يتاسكونطا. لو 8/6 remise à escompte de l'effet numéro 27. l'effet numéro 27 هو هذا. فانتايا ميل هي لا فالور ديالو. عندنا لوبيراسيون في لو 8/6 صيفطناه باش دير ليه ليسكونط، مجانا الروسو ديال بوردرو ديسكونط حتى لو 10/6. يعني هنا غادي نديرو لو 10/6 روسو بوردرو ديسكونط نيميرو 14 relatif à la remise de 8/6. عندنا بنك 51 حتى يدوز الفلوس. عندنا كوميسيون 6147. عندنا ليسكونط 6311 TVA و كريدي ديسكونط.
هنا كريدي ديسكونت. عندنا هنا انتيري دي زومبران اي ديت. كان فيه 21000 هو هذا نيميرو 27 فيه 21000. نحطو هنايا 21000. سيرفيس بانكير عندنا 32. لي زانتيري هو ليشيونس ديالو حتى ل 31/7. حنا درنا ليه ليسكونت في 8/6. إذن من هنا لهنا كاين 53 يوم. غادي نديرو نفتحو القوس يساوي لي زانتيري تساوي 21000 نضربو في عدد الأيام ديال الروطار نضربو في 0.11 هو هذا لو طو ديسكونت. كلشي مقسوم على 360 يوم اللي كاينة في العام، هي 340 درهم فاصلة 08. التافية ديالهم بجوج كتساوي 340.08 زائد 32. كلشي مضروب في 0.07 هي 7%. إذا شحال غيدوز في النت في البنكة؟ 21,000 ناقص 32 ناقص 340.08 ناقص 26.05. هذا هو النت اللي غيدوز في لابنك. لوبيراسيون الجاية هي هذه لو 12/6. لو 12/6 عندنا reçu avis de débit relatif au règlement de la feuille numéro 12 échu le 10/6. le feuille numéro 12 هو هذا كنا عاطينه للفورنيسور وصل ليشيونس ديالو. إذا داك الفورنيسور غادي يتخلص فلوس غادي يخرجو من لابنك. عندنا فورنيسور effet à payer عندنا بنك 50,000. l'opération اللي جاية le 21/6. le 21/6 accepter la lettre de change numéro 14 du fournisseur Samir de valeur nominale 11,500. 11,500 واحد الفورنيسور دار علينا واحد لا لاتر دو شونج فيها 11,500 اكسبتينا هادي في لو 21/6. إذا الفورنيسور في بلاصة ما يبقى كريدي غادي يرجع يتخلص بإفي. هنا فورنيسور هنا فورنيسور إفي أ باي 11,500 وهنا 11,500. من بعد عندنا في لو 22/6 remise à l'escompte de la feuille numéro 32 ما غندير شي حاجة. إذا غادي ندوزو لو 24/6. لو 24/6 شنو عندنا؟ هاداك لاسكونت لي دفعناه ديال لا فeuille numéro 32. لا feuille numéro 32 فين هما؟ هو هذا ديال لو 16 reçu le billet ordre souscrit par le client de valeur nominale 7000. إذا هنا في لو 16 سينا مدرناش واحد لوبيراسيون. هنا لو 16/6 واحد الكليان خلصنا هاهي خلصنا بإفي ليشيونس ديالو هو 31/7. إذا غادي نديرو
3425, 3421, client fait à recevoir مع client. هنا 7000 وهنا 7000. هذا ليشيونس ديالو حتى لو 31/7 ها هي 31/7 هو اللي درنا ليه هنا ليسكونط في لو 24 يعني من لو 31/7 درنا ليه حنا ليسكونط لو 22/6 النومبر جور دو روطار هادي ناقص هادي تلقاو 39 يوم. عندنا لابونك فين يدوز عندنا الكوميسيون 6647 عندنا ليسكونط لو طو ديالو 12 6311 TVA عندنا كريدي ديسكونط نفس لي زاليون فيه 7000 كوميسيون فيها 35 درهم لي زانتيري غادي نفتحو القوس كيساوي 7000 فوا 0.12 اللي هو لو طو ها هو فوا 39 جور sur 360 91 درهم. التافية ديالهم بجوج كتساوي 91 زائد 35 كلشي مضروب في 0.07 هي 8.82. إذا النات غادي يكون هو 7000 درهم ناقص 35 ناقص 91 ناقص 8.82. النات غيكون هو 6865.18. ليكزارسيس 10 هو هذا ساليناه حتى لحد هنايا. إلا مفهمتوش شي حاجة صيفطولي الأسئلة ديالكم. دمتم في رعاية الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.